في هذا الفيديو غادي نشارك معكم اربعة ديال الدروس مهمة واساسية اللي هضرنا عليها في la conférence اللي كانت organisée par le club WeHR في l'ENCG ديال طنجه، اللي كنشكرهم encore une fois على الاستضافة ديالهم وعلى l'organisation impeccable ديال l'event. La thématique principale ديال l'event كانت هي ال personal branding، ولكن vu que c'est une école وكانوا اغلبية ديال الحضور des étudiants، مشينا ل d'autres thématiques ديال ال mindset وديال les compétences وديال la carrière. فغادي نحاول ما امكن ان شاء الله انني ن partager معكم اربعة ديال les points، نعطيكم العصاره ديال 4 الساعات ديال هاد la conférence هادي في 20 دقيقة تقريبا. نبداو بالموضوع ديال la conférence، personal branding، اللي كان هو le sujet de la thématique que j'ai animée في la conférence. وهضرت لهم على une méthode اللي سميتها la méthode CIA. هاد la méthode هادي c'est un acronyme، كل حرف كيعني واحد الكلمه. نبغيكم ديروا pause وتفكروا معايا في المعنى ديال هاد ثلاثة ديال الكلمات اللي جايين من هاد ثلاثة ديال الحروف. mais غادي نعطيكم جوج الاولى اللي حقاش عطيتهم في la conférence، فما غاديش ندير الفرق ما بين ال online وال présentiel. C c'est clarity، le I c'est intention et le A، غادي نخليكم مع la vidéo من وسط la conférence اللي صورتها، فين les étudiants كيحاولوا يعرفوا شنو هو هاد le A. كاين بزاف ديال les choix، ولكن في اخر المطاف غادي نعطيكم الجواب. C'est un acronyme اللي غنهضروا عليه، c'est la clarté ولا clarity، intentionality، l'intention and A for، خاص صراحة كان خصني نقول لكم كل واحد شنو كيعني. Action، action، okay، attention، encore، فكروا في راسكم اكثر. Assiduité، قريب. Audacity، مزيان. You have to be audacious to be، encore، بغيتكم توصلوا ليه. Attitude، attitude is audacity، okay، audacity to be available. Available، encore، يلا يلا غنجيبوها. Accessible، adventure، aware، aware، قريبه ليها بزاف. Authentic، good. صفقوا على راسكم، برافو عليك. الا جبتي le A هو هذاك. الا فكرتي في le mot authenticity، برافو عليك، خاصك تبدا personal brand ديالك. Authenticity، الا بغيتي تبدا personal brand اللي تكون مقاده et qui va durer dans le temps، او لا déjà بديتي كت poster شوية ديال le contenu ولكن مازال دايخ وما عارف شنو هما الحوايج اللي خاصك ت focaliser عليهم، خلي هاد la méthode اللي ساهله في الدماغ ديالك وشوف اين ستاد راك نتايا، parce que la clarté c'est le stade ديال le quoi. كتجاوب على la question quoi، شنو هي la valeur ajoutée اللي غتكون انايا عندي، شنو هما les points forts ديالي انا اللي غادي نقدر نفيد بهم l'audience ديالي. دائما كنفكروا في la partie contenu، كنكونوا clairs على les valeurs ديالنا، على les qualités ديالنا، وشنو نقدروا نزيدوا لهذيك ال community اللي غادي تكون كتبعنا. ونقدر نزيد حتى le comment، le comment، le quoi et le comment. قبل ما نبداو personal brand ديالنا، خاصنا نفكروا في شنو هما المهارات اللي عندنا، شنو هما القيم والمبادئ ديالنا، وكيفاش غادي نوصلوا المعلومة ديالنا ل l'audience. فغتبدا براسك، نقاط القوة ديالك، واش تقدر تبدا نيشان بالفيديو تهضر قدام الكاميرا، او لا tu préfères تبدا غير ب le texte، tu partages des posts مثلا في LinkedIn، او لا تكتب des posts وت partager هم في انستغرام ولا في تيك توك، ماشي ضروري يبان وجهك، او لا كيعجبك تهضر وت exprimer les idées ديالك غير بالصوت ديالك à travers un audio ولا un podcast، ماشي ضروري تبين فيه وجهك، او لا tu préfères انك توصل des messages à travers des posts، des photos، او لا دير un montage vidéo خفيف وت insérer فيه داكشي اللي باغي توصل. ف le format، le comment، très important في هاد le premier point. باش تعرف من قبل ما نشوفوا l'intention ونشوفوا l'authenticité، خاصنا نعرفوا شنو غادي نقدموا وكيفاش غادي نقدموه. نسولكم سؤال اخر، ديروا pause، شوفوا واش غادي تلقاو الجواب. الا كنا هضرنا على le quoi et le comment في clarity، intention، شنو هو السؤال اللي كتجاوب عليه؟ بغيت هاد la vidéo تكون interactive بحال كما كنت كنسول les étudiants في la conférence، فدير pause، فكر معايا، خدم معايا عقلك شي شويه، ديك الساعة ترجع كمل la vidéo. Intention كتجاوب على why، علاش غادي دير هاد ال content، شنو هو الهدف ديالك. واش كتقلب على خدمة وباغي t'attirer les recruteurs و les employeurs؟ واش انت entrepreneur عندك business وكدير le contenu باش t'attirer les clients اللي غادي يخدموا معاك؟ او لا بغيتي تجمع بزاف ديال ال followers باش يبداو يجيو عندك الشركات يديروا معاك الاعلانات ولا publicité؟ L'intention بالنسبة ليا هي المهمة باش كيكون عندك واحد الهدف باين. كاين اللي تيبدا في صناعة المحتوى راه هكا، كتقول له شنو هو الهدف ديالك من هذا الشيء، كيقول لك باش ن partager ال value. كاين علاش؟ واللي سمعتيه كيقول باللي كيدير شي حاجة 100% pour les autres، ما عنده فيه هو حتى شي ربح، رد منه البال، لحقاش هادشي صعيب تيقو، surtout في هاد la génération ديالنا. ندوزو ال authenticity. Déjà ال authenticity شنو كتعني؟ L'authenticité هو انك كتكون نتايا، ما كتصنعش، ما كتكونش fake، كتحاول ت partager كاع داكشي اللي دزتي منه، ماشي هي النجاحات ديالك، حتى المشاكل اللي دزتي منهم، حتى الفشل اللي فشلتي، حتى الاخطاء اللي درتي. وهنا ما غاديش نجاوبوا على واحد السؤال، ولكن غادي نبنيو مع l'audience ديالنا واحد le sentiment، واحد الاحساس. ف encore une fois غادي نقول لك دير pause، فكر فيه، شنو هو هذا le sentiment اللي غادي ت communiquer l'audience ديالك à travers l'authenticité، ملي كتكون نتايا في les réseaux sociaux، ماشي كتصنع وكتهضر بشخصية واحدة اخرى؟ هذا الاحساس هو trust، الثقة اللي غادي تبني مع l'audience ديالك. الثقة مهمة كما كان l'objectif، بغيتي خدمه، بغيتي client، بغيتي تجمع les followers باش من نهار دير الاشهار هذيك الشركة اللي دارت معاك الاشهار يجيوها المبيعات وتعاوتاني دير معاك اشهار اخر. الا ما تاقوش فيك الناس ما غاديش يمشيو يجربوا داك ال produit. كما كان الهدف ديالك، خاص تبني الثقة ديالك مع l'audience. ولا فكرتي في شي صاحبك اللي كتثق فيه مزيان وقلتي كيفاش حتى وليت كنثق فيه مزيان، 100% غادي تكون دزتي معاه من مشاكل، وغتكون دزتي معاه من فرحات، وغادي تكون دزتي معاه من اخطاء شفتيهم كيديرها، وغتكون نصحتيه وغيكون نصحك، وغيكون باغي لك الخير وغتكون باغي له الخير. ماشي شي واحد اللي دائما كتشوفو ديما فرحان، او لا كتشوفو دائما معبس، او لا ما تي partager ش معاك نصائح الا شافك ما تدير شي حاجة هي هذيك. فهادوك الناس كتكون عندنا معاهم علاقة سطحيه. ولكن الا كان شي واحد اللي داخل معاك في كل شيء، في المزيان في الخايب، تينصحك، كتكون واحد الثقة وكتقول هذا بغى ليا الخير، وكتسمع له وكدير بهضرته. حنا بغينا منين دير personal brand ديالك وتبدا ت créer ال contenu، الناس يثيقوا في هضرتك ويديروا بها. النقطة الثانية اللي هضر عليها السي علي القلعي التلمساني اللي هي le mindset. ما حضرتش l'intervention ديالو كامله، ولكن في la session Q&A فاش كانوا الطلبة تيسولونا اسئلة وكنتجاوبوا معاهم، قال واحد القوله اللي زويونه، اللي partagé تها déjà في انستغرام. الا ما كنتيش متبعني في انستغرام كنصحك انك ت follow يني، كنكون تماك actif بزاف اكثر من هنايا في يوتيوب. قال واحد القوله رائعة جدا: بغيتي توصل لاي هدف عندك خاص تكون حياتك واقفة عليه. وهنا كنهضروا على ال urgency. نعطيكم جوج امثلة باش نوصل لكم هذا ال message وندوزو le troisième point. فاش كيبدا حريق الضرسه، في غالبية الاحيان ما كنمشيوش عند ال dentiste لا غد ليه. واحد الالم صغيور يقدر يمشي مع الوقت، ما كنديروا له حتى شي حاجه. Mais une fois ما كتبقاش قادر تنعس وحريق الضرسه تيخليك فايق في الليل، لا غد ليه كتمشي لعند ال dentiste، واخا يكون عندك شنو ما كان في الخدمة كتاخذ نص نهار، واخا يكون عندك امتحان ما تقدرش دوزو بالحرق اللي كتحس به. وهنا داخله ال urgency، ما بقاش عندك اختيار، ما بقاش عندك un choix، وما يمكنش ما تبقاش تنعس بالليل. وكنتي تقدر تخسر شوية ديال الفلوس على le traitement الاولاني منين يلاه بداك الحريق، على فاش كيتفاقم الوضع وتيخصك دير un traitement اكثر. ولكن هذه هي الطبيعة الانسانيه، الا ما كانش عندنا ال urgency، الا ما كناش في استعجال، راه ما كنديروا حتى شي حاجه. و l'exemple الثاني بالنسبة للطلبة هما les examens و les concours. تيكونوا عندنا شهور وشهور باش نوجدوا un concours ولا des examens، وكنخليو حتى السيمانة ولا الليلة بليلتها باش اننا préparer une matière، حيت كتكون ال urgency، ما عندناش اختيار اخر. واش الامتحان ما غيكونش لا غد ليه الا ما كنتش انا م préparé؟ واش نقدر نمشي لواحد الامتحان ما م préparé فيه حتى شي حاجه، ما نطلش كاع على ديك la matière؟ ما يمكنش. فكنديروا des nuits blanches وكنحاولوا ن rattraper يو داكشي اللي دازنا. فهاد ال urgency هادي ملي كتكون عندنا equals action، ما كتبقاش procrastination. الا عندك غدا الامتحان ما يمكنش ما تقراش، كتنوض بزز منك. الا ضراتك الدرسه ما كتقدرش تنعس، كتمشي لعند ال dentiste. بالنسبة للطلبة اللي تنخدم معاهم les entretiens، ملي تيكون تابعك entretien في الاخر ديال العام، ما يمكنش ما ت préparer ش الا كان عندك des lacunes. فالا بغيتي دوز الاكشن وما تبقاش ت procrastiner بزاف، حط راسك في des situations urgentes اللي ما عندكش فيهم des choix، اللي ما عندكش فيهم اختيارات، اللي ما عندكش فيهم des alternatives. النقطة الثالثة اللي هضر عليها السي الياس، مستر الياس، concerne la carrière، وقال واحد ال quote رائعة اللي لخصات la carrière ديال الناس كاملين. نتايا هو هذا student، okay، او لا jeune diplômé، حتى الا كنتي خدام غادي ت identifier في هذا ال quote هادي. قال لك عاجلا ام اجلا، سواء كنتي باقي طالب او لا déjà راك خدام، غتكون واحد من جوج: يا اما نتايا غتكون un business. بحالي انا دابا je suis un business، je suis un coach خدام عند راسي، انا اللي كنجيب ال client ديالي، انا اللي كنسيرفي ال client ديالي، donc انا je suis un business. Soit غادي تكون une partie d'un business او لا ما غتكونش خدام. ما كاينش شي حاجة ثالثه. يا اما انت غتكون business، يا اما غتكون une partie d'un business، غتكون salarié. واخا تكون مدير غتكون خدام عند شي واحد، اولا تقدر تكون مدير ديال الشركة ديالك. فالا كنتي باقي طالب وفكرتي في هذه النقطة هذه وعندك الزهر اللي حقاش كتفرج في بحال هذا ال content، ما كرهتش انا فاش كنت باقي تنقرا يكون عندي بحال هذا ال content ويحل لي عيني على حوايج اللي ما كنتش عارفهم. غادي يكونوا عندك جوج ديال الاختيارات: يا اما غا développer des compétences اللي غيعاونوك الا انت كنتي un business، الا بغيتي يكون عندك projet ديالك، كاين عرام ديال المهارات اللي ضروري خاصهم يكونوا فيك باش تعرف تجيري هذاك ال projet. او لا الا كنتي معول انك تخدم un salarié ولا دابا كتقلب على خدمه، خاصك développer les compétences اللي كيقلبوا عليها les employeurs، اللي كيقلبوا عليها les recruteurs باش يريكروتيوك معاهم. وهنا بطبيعة الحال تنهضروا على 90% ديال les soft skills، لحقاش انت هنايا student déjà عندك التكنيك. كاع les étudiants في المدارس كاملين كيحضروا les cours وكيديروا les exercices وكيفاليديو les examens ديالهم وكياخذوا les diplômes. بزاف ديال الناس عندهم هذا الشيء هذا، ولكن قلالين اللي عندهم les soft skills، قلالين اللي كيعرفوا يهضروا قدام الناس بلا ما يستريسيو بزاف، قلالين اللي عندهم un bon niveau en français et en anglais، قلالين الناس اللي داروا مثلا des échanges، مشاو للخارج، عندهم une expérience على برا، قلالين الناس اللي كانوا actifs في les associations وداروا des contributions réelles، ماشي غير بارتيسيباو وصافي. فاش كنهضروا على la différenciation يا اما en tant qu'entrepreneur او لا en tant que salarié، فكنهضروا على les soft skills، ما كنهضروش على le côté technique، حيت الاغلبية ديال الناس كيتقنوا. والنقطة الرابعة والاخيرة اللي جات من عندي اللي هي regret، الندم. وهنا كاينه واحد القوله نهار قريتها دماغي وقف، vraiment امباكتاتني، اثرت فيا بزاف بزاف. القوله كالتالي: ما تسناش حتى يجيك العطش عاد تحفر البئر، حيت ما غتلقاش الجهد، انت déjà فيك العطش، وغتندم على الوقت اللي كان عندك من قبل واللي كان عندك فيه الماء وما كنتيش كتقلب فيه على الماء. وهنا كنرجعوا شوية لل urgency. باش انك تاخذ الاكشن خاصك دائما يكون عندك الفكرة ديال واحد النهاريات راه غادي تحتاج ديك المهاره، واخا باقي ما محتاجهاش دابا، يمكن ما محتاجهاش غدا ولا الشهر الجاي ولا هاد العام، ولكن غتحتاجها، انت عارف يقينا انك غادي تحتاجها. مرة اخرى، كما كان ال domaine ديالك، في ال IT ولا في l'ingénierie ولا في la finance ولا في ال marketing ولا في ال content creation، كاينين شي مهارات اللي ما واقفش عليهم دابا ولكن واحد النهار غادي توقف عليهم، وكنبقاو ناجلو، تنقولوا حتى نوقفوا عليهم عاد نتعلموهم. ولكن نهار توقف على ديك المهاره، الوقت اللي غيخصك باش تتعلمها غتلقى فاتك ديك l'opportunité. فانت هنا دابا l'instant T وراك غادي في المستقبل في l'instant T plus n، ما عرفناش من دابا شهر ولا عام ولا 5 سنين. في هاد la transition هادي انت يا دابا واعي باللي غادي يخصك واحد المهارات. L'exemple الساهل هو اللغات. في المغرب، كما كانت الفكرة اللي عندك على الفرنسي ولغة المستعمر، خاصك تكون كتقن اللغة الفرنسية وخاصك تكون كتقن حتى اللغة الانجليزيه. الا ما كانش عندك un très bon niveau في هاد les deux langues، انت كتشد على راسك البيبان، البيبان كيتحلوا لك، les opportunités كيتحلوا وانت كتسدهم على راسك. مثال اخر في les outils informatiques: Excel، PowerPoint، Power BI، ال Word، هادو كنعرفوا نديرو بهم présentation في المدرسه، ولكن كاينين des fonctionnalités وكاينين des paramètres اللي خاصك تكون ضابطهم، لحقاش في l'entreprise كنحتاجوهم، كيكونوا des formules، كيكونوا des tableaux، فخاصك تتقنهم في ال5 سنين اللي غادي تكون كتقرا من مورا الباك حتى تشد le master ديالك. فاش تسالي خاصك تكون كتهضم Excel، تكون كتهضم ال Word، تكون كتهضم Power BI، تكون كتعرف دير des présentations مزيانين في PowerPoint. يمكن نتايا دابا مازال يلاه في الباك وهذا الشيء كيجيك ماشي مهم، ماشي ضروري. الضروري بالنسبة ليا هو نجيب مزيان في الباك وندخل لواحد المدرسة معينه، ولكن مع الوقت راك كتقرب لهذيك la compétence مع الوقت، ومنين كتكون كتقرب لهذيك la compétence، le stress ديالها تيبدا يطلع، لحقاش خاصك تتعلمها، والتعلم ما ساهلش، والتعلم كياخذ وقت كبر من داكشي اللي كتقول غادي ياخذوا لي. الا كتقول غادي نتقن اللغة الفرنسية مثلا في عام، probablement غادي يخصك عامين ولا 3 سنين باش تقنها، ولا الا قلتي غنتقن Excel في 6 شهور، غادي يخصك عام ولا عام ونص. فما حدك دابا انت وعيتي في الباك، او الا كنتي bac plus 1 او لا bac plus 2. او لا يلا غتخرج دابا غادي دوز le marché du travail par exemple، شوف شنو هما les compétences اللي غيحتاجهم هذا الانسان هذا، وحاول في هاد la période اللي بقات لك انك تبدا تخدم عليهم وتعلمهم باش تكون مرتاح نفسيا، وديك الساعات الا جاتك الفرصة غادي تلقاك واجد. ال comeback اليوتيوب الحمد لله غادي مزيان، راني تموتيفيت ندير des vidéos. خليو لي like، خليو لي un commentaire على la vidéo، اي remarque عندكم على هاد les points هادو. الا كان عندك un autre point تقدر تفيد به l'audience ديالنا، les étudiants ولا les jeunes diplômés او لا même les professionnels اللي خدامين، مرحبا بك في les commentaires. نتلاقاو في la vidéo prochaine ان شاء الله.